الأفاضل طلبة تالتة ثانوي، أهلا وسهلا بحضراتكم. أضحى مبارك على الجميع، يا رب يكون عدى على الجميع العيد بألف خير. أنا بصور لحضراتكم الفيديو ده في قبل الوقفة بيوم. كل سنة وانتم طيبين، أجواء العيد دخلت وإن شاء الله بإذن الله يعدي العيد على مصر كلها والجميع في أحسن حال. عقبال عيدك الكبير يا بطل لما تخلص امتحانات على خير. في التوقيت ده لو حضرتك طالب سنتر أو أونلاين، بفضل الله عز وجل أنت أنهيت شابتر 5 و4 و3. الثلاثة شابترز دول بيمثلوا من المنهج ما يقارب 75%، لأن طبعا 2-1 حضرتك عارف محتوى المعلومات أقل وعدد الورق أقل والأسئلة أقل والدنيا فيهم كويسة جدا. فاحنا بنقول لك أبشر بفضل الله عز وجل أنت قربت تخلص مراجعة الكيمستري. النهاردة معادنا إن شاء الله بإذن الله في الاسترشادي 6 أو 6 جايدنج موديل اكزام اللي نازل بمعرفة وزارة التربية والتعليم. كنا حلينا لغاية الخامس قبل كده، ودلوقتي أنا مع حضرتك في السادس أهو. الأسئلة بتاعت الامتحان قرأتها قبل ما أبدأ الحمد لله. في أفكار لطيفة جدا في الأورجانيك، وبقية الأسئلة حاجات عادية وكلام مقبول جدا ومعتدل جدا وشيء يدعو للطمأنينة لحد كبير. السؤال الأولاني بيقول إن في 2 ايونز A بوزيتيف 2 B بوزيتيف 2، الاتنين مشتركين في وجود عدد 4 سنجل إلكترون. الأربعة سنجل إلكترون دي بتحصل لما يكون الدي سب ليفل في 4 أو في 6. فكده أنا عندي إليمنت منهم عبارة عن أرجون 18 وعنده ال 3 دي بتاعته فيها 4، وفي إليمنت تاني عبارة عن أرجون 18 برضو بس ال 3 دي بتاعته فيها 6. طبعا دي ايونز، واي ايون الفور اس بتبقى فاضيه على طول، بتبقى الفور اس بتاعته 0، فجرت الاحوال ان احنا ما بنكتبهاش. طيب which of the following expresses a use of A and B؟ في هنا كلمه مكتوبه ان ال A less dense than B، يعني في الترتيب في العشرة وانت ماشي ال A هيجي الاول، يبقى معنى كده ان ده element A اهوت وهنا element B. طيب use هترجع الكلام ده element تاني. حضرتك قلت ان الاليمنت A بوزيتيف 2 واليمنت B برضه بوزيتيف 2. لما اجي اجيب الاتوميك نمبر بنعمل كلام ظريف قوي، 18 زائد الدي ب4 زائد الاثنين بتاعت التشارج، بيتهيالي كده يبقى 24، يبقى احنا هنا بنتكلم عن الكروميوم. والناحيه الثانيه 18 زائد الدي ب6 زائد التشارج ب2، كده يبقى ده الايرن اللي هو 26. اختيارات بالراحة. letter A is in manufacturing of soft drink cans، دي ألومنيوم ومنجنيز، يبقى الجملة دي كلها ما تنفعش. letter A plating of other metal to protect from rust، الكروميوم عن جدارة واستحقاق يعملها. manufacturing of heating coil، الهيتنج كويل في بي دي بتبقى نيكل كروم، الايرن ما يعملهاش. in leather tanning مظبوط، leather tanning الكروميوم used in leather tanning. ولتر بي in manufacturing of surgical tools، الجملة دي صح، surgical tools مظبوط. إذا الإجابة اللي عندي فيها الحرفين صح هي إجابة لتر سي زي ما حضرتك شايف كده. لو نزلت على الأخير هلاقي لتر A in dyes، هو طبعا الكروميوم Cr2O3 هو اللي used in dyes. وكاتاليست in manufacturing of ammonia، دي كده بتعتبر الايرن جملة صح، بس أنا ما أقدرش أقول إن الدايز كروميوم تريوكسيد لأن أنت بتقول which of the following expresses the use of A and B، يبقى انت عايز استخدام الاليمنت وده استخدام للايون بتاعه. اذا الاجابه هنا لا تصلح، وتبقى لتر A leather tanning الكروميوم مظبوط، ومانيفاكتشرنج اوف سيرجيكال تولز للايرن الجمله دي صح في كل الاحوال. جمله رقم 2 X Y Z and W are transition elements from the first transition series. W has the highest magnetic moment in the series، أعلى magnetic moment موجودة في السيريز للكروميوم. كويس كده. Z is a sub-level، D is filled with electron، sub-level D is filled with electron وترانزيشن، يبقى ده الكبر. X bearing doubling of electrons in the sub-level 3D start after it، يعني عملية الدبلنج في الدي بتبدأ بعده، يبقى ده المنجنيز، ده اخر element الدي بتاعه سنجل على طول. والواي is the first element in the series that does not lose all electrons of 4s and 3d، اول element لا يفقد كل الالكترونز اللي موجوده في الاس والدي هيبقى الاير، كده ده واي. which of the following gives the lower energy؟ كلمه lower energy يعني more stable، يعني حضرتك عايز التحويله اللي تدي ناتج ثابت، عايز البرودكت ستيبل. طيب
البرودكت ستيبل تديني ناتج ثابت دبليو سي ار او. طب السي ار او ده كروميوم هيبقى بوزيتيف 2، ال 3 دي بتاعته فيها 4. واي او، الواي او يعني الايرن بوزيتيف 2، يبقى هنا الايرن بقى بوزيتيف 2، ال 3 دي بتاعته فيها 6. انت بتقول تديني ناتج ثابت فانا هشتغل على الناتج. زد 2 او 3، الزد ده الكفر هيطلع عند حضرتك كفر بوزيتيف 3، ما شفناهوش قبل كده لان ال 3 دي بتاعته هتبقى 8 وانا عندي الكفر في المنهج 1 و 2 بس. الاكس اللي هو المنجنيز هيبقى عند حضرتك اكس بوزيتيف 2 اللي هو المنجنيز بوزيتيف 2، وده عند سيادتك ال 3 دي بتاعته فيها 5. اعتقد ان ال 3 دي لما تبقى 5 تبقى الاستابيليتي افضل ما يمكن. وصلت انا وحضرتك ان الاجابه بتاعت الجمله لتر دي لما حولت المنجنيز من 3 لمنجنيز 2 والبوزيتيف 2 بتاع المنجنيز بتخلي الدي 5 كده، يبقى كله تمام. 3 transition elements A B C. The number of unpaired electrons in A decreases when it changes from atomic state to positive 2. عدد الامبيرد الكترون، عدد الامبيرد الكترون اللي موجوده في الدي بتقل لما يتحول لحاله بوزيتيف 2. الاليمنت الوحيد اللي بيحصل له كده هو الكروميوم حضرتك، لان الكروميوم عباره عن ارجون 18 وبعدين 4s2 4s1 3d5. لو حضرتك حولته لكروميوم بوزيتيف 2 هيبقى 4s0 3d4. عدد السنجل الكترون قل، يبقى the atomic number of الاي كروميوم خلاص. number of single electron in element B increases when it change من بوزيتيف 2 لبوزيتيف 3. عدد السنجل الكترون بيدوب، ده كده الايرن، لان الايرن وهو بوزيتيف 2 عنده 3 دي فيها 6، والايرن وهو بوزيتيف 3 عنده 3 دي بتاعته فيها 5، وبناء عليه التحويله دي حولتنا لعدد السنجل الكترون يزيد. number of single electron in element C decrease when it change from 2 to 3. اول ما تحوله من بوزيتيف 2 لبوزيتيف 3 عدد السنجل الكترون بيقل and its radius equal to that of letter A. الراديوس بتاعه بيساوي راديوس الكروميوم. لو حولت الاليمنت من 2 ل 3 وعدد السنجل الكترون بتاعه قل، ده المنجنيز يا فندم، لان المنجنيز بوزيتيف 2 ال 3 دي بتاعه فيه 5، المنجنيز بوزيتيف 2 بوزيتيف 3 ال 3 دي بتاعه فيه 4. وانت بتقول ان عنده راديوس يساوي راديوس الكروميوم. حته الراديوس دي نتاكد منها ازاي؟ تعال، نفس الصوره بتتفتح يمكن للمره الخامسه او السادسه مع حل الاسترشادي. كروميوم بتاع منجنيز والمنجنيز والكروميوم زي بعض في الراديوس اهي يا فندم 1.17 و1.17، يبقى الراديوس متساوي. ده كده يا فندم راديوس الكروميوم. تيجي بقى سعادتك هنا تلاقي ان احنا وصلنا للاستنتاج ان ده المنجنيز، خلاص يبقى صح. طيب الدنسيتي عامله ايه؟ والله حضرتك بتتكلم في كروميوم وبعدين منجنيز وبعدين ايرن، هم 3 حروف. لا والله هي ماشيه كده، كروميوم منجنيز ايرن، يبقى معنى كده ان اقلهم الكروميوم اللي هو لتر A ثم المنجنيز اللي هو C وبعدين ثم الايرن اللي هو B. اذا الاجابه الصح هتبقى لتر B. A, B, C, D 4 consecutive transition element from the first transition series. Electronic configuration of iron positive 3 of B positive 3 is 3D3. Which of the following is correct? طيب كده انا عرفت A B C D 4 element ورا بعض. البي بوزيتيف 3 ب 3D3. بعيد كده البي بوزيتيف 3 اللي هو الارجون 18 وبعدين 3D3. الاليمنت ده انا لو عايزه هيبقى 18 و3 والتشارج 3 ب 24. 24 تحت البي، يبقى هنا كده كروميوم 24 وهنا المنجنيز 25 وهنا الايرن 26 وهنا هيبقى الفاناديوم 23. magnetic moment of A increases with the loss of 2 electrons. ال 3 دي بتاعته فيها 3 والرقم ده ثابت وهو element وهو بوزيتيف 2، يبقى الكلام ده غلط. magnetic moment B بتزيد لما بيلوز 2 الكترونز، غلط. ده انت لسه قايل فوق انه لما بيلوز 2 الكترون عدد السنجل الكترونز بيقل. magnetic moment C decrease with loss the first electron from the D sub level. لتر C اللي هو المنجنيز اول ما بيلوز اول الكترون من الدي المagnetic moment بتاعته بتقل، الكلام ده صح. ال 3 دي هنا فيها 5
اول ما يلوز الكترون من الدي هيبدا السنجل يقل والمagnetic مومنت تقل. magnetic مومنت دي بتقل لما يلوز الفيرست الكترون من الدي، ده بالعكس، ده هو لما بتبقى ال3 دي بتاعته فيها 6، اول ما بيلوز الكترون بتتحول ل 3 دي 5، المagnetic مومنت بتزيد، تبقى الجمله دي غلط، وبناء عليه الاجابه هتبقى لتر سي. وصلنا مع بعض الجمله 5. which of the following processes cause an increase in the magnetic moment of iron ion in their compound. زياده المagnetic مومنت بتحصل في الحديد لو حضرتك معاك ايرن element حولته لايرن بوزيتيف 2 ثم ايرن بوزيتيف 3، وانا ما عنديش احتمالات تانية في ثالثه ثانوي الا لو هو كتب لي ايرن يعني ايون للحديد غير دول. اداني بقى سؤال ايرن بوزيتيف 6 زي ما حصل في امتحان قبل كده، ايرن بوزيتيف 4، هو يكتب زي ما هو عايز، انما نورمالي كده واحنا موجودين الايرن هنا 3 دي 6 والايرن هنا 3 دي 6 زي ما هي، والايرن هنا 3 دي 5، لان الايرن بيتوزع حضرتك عارف انه 26، فهيبقى ارجون 18 و4 اس 2 وبعدين 3 دي 6. سبته ايرن زي ما هو، الدي فيها 6، شلت 2 الكترون برضو الدي فيها 6، حولته بقى البوزيتيف 3، خلاص الدي بتنزل من 6 ل 5، فكده المagnetic مومنت بتزيد بزياده عدد السنجل الكترون. heating compound resulting from ammonium hydroxide to iron 3 chloride above 200. امونيا ايرن 3 كلورايد FeCl3 والامونيوم هيدروكسيد ال NH4OH. ناتج مركب الحديد في الحاله دي هيبقى FeOH/3. انت لا محتاج معادله ولا بالانس، انت محتاج فورمولا المركب بس. تسخين العريس ده لدرجه حراره اكتر من درجه 200 هتطلع عند سعادتك Fe2O3، وبعيد شويه هكتب ال H2O. الايرن دخل بوزيتيف 3 وطلع بوزيتيف 3 لم يتغير شيء، مش السؤال ده. heating compound resulting from adding iron fillings to dilute sulfuric acid. سطر هي كمان Fe ودايليوت من ال H2SO4 بتطلع ناتجين، الايرن بيحل محل الاسيد يبقى FeSO4. سخنه هيتحول مع حضرتك ل Fe2O3 وسلفر دايوكسيد وسلفر تريوكسيد. الجمله دي حولت الايرن من 0 ل 2 ومن 2 ل 3، المagnetic مومنت اتغيرت والاختيار ده صح. الجمله دي مظبوطه. الاثنين اللي باقيين هيتنج ايرن ليمونايت سترونجلي ان اير 2 Fe2O3 ضد 3 من ال H2، انا براجع فبكتب كل حاجه، يبقى 2 Fe2O3 وبعيد شويه 3 من ال H2O. الايرن داخل بوزيتيف 3 يا صاحبي وخارج بوزيتيف 3 زي ما هو، ما اتغيرش شيء. هيتنج سيدرايت اور ان ابسنس اوف اير، هتحول السيدرايت من FeCO3 الى FeO يظل قبل وبعد الايرن بوزيتيف 2، ما اتغيرتش حاجه. هيدروكلوريك اسيد is added to salt X negative 2 anion. A gas evolve that oxidizes by normal oxidizing agents. الجاز اللي بيطلع في جروب ال HCl وبيحصل له اوكسيديشن بنورمال اوكسيدايزنج ايجنت هو السلفر دايوكسيد. ده حضرتك بتحط له ورقه مبلوله من K2Cr2O7 فهيطلع الناحيه الثانيه Cr بوزيتيف 3 Cr بوزيتيف 3 والماده دي بيبقى لونها جري. اذا الراديكال هو سلفايت اللي بيطلع ال SO2 ورمز السلفايت SO3 نيجاتيف 2. هدور على سلفايت وبنجنت اودر ترن اسيديفايت، الكلام ده مظبوط جدا. نيترايت بيطلع NO بيتحول ريدش براون بتاثير الهواء مش باوكسيدايزنج ايجنت. السلفايت بيطلع H2S ريحته وحشه وكانوت بي اوكسيدايزد. الكربونات بيطلع كربون دايوكسيد جاز كانوت بي اوكسيدايزد، يبقى ما فيش حد ينفع غير اختيار بي. not preferred to distinguish between nitrate and nitrite anion، لا يفضل كمستخدم، ما بيفرقش، ما ينجحش في التفريق. دايليوت هيدروكلوريك اسيد فيقوم يطلع لحضرتك مجموعه النيترايت اللي هي ال NO2 نيجاتيف 1 وال NO3 نيجاتيف 1، دي هتتفاعل وتطلع NO يتحول على فتحه الانبوبه الى NO2، دي ما تتفاعلش. هوت كونسنتريتد سلفوريك اسيد، السلفوريك اسيد الهوت كونسنتريتد هيطلع نتائج مختلفة، لأنه في حالة النيترايت هيطلع ريدش براون فيهم ذا اتماوس اوف ذا تيوب، وفي حالة النيتريت الريدش براون هتبقى اب اند داون. يبقى حضرتك مع مادة النيترايت ال NO2 نيجاتيف 1 في NO يتحول إلى NO2، في حين إن في حالة النيتريت اللي هو نيجاتيف 1 هتطلع NO2 من خطوة واحدة. طيب بوتاسيوم برمنجانيت سوليوشن اسيديفايد والسلفوريك اسيد يصلح كويس جدا، هيعمل ايه يا فندم؟
هيعمل اللهم صل على سيدنا محمد اوكسيديشن للي اخرها ايت، يبقى هنا الكلر ديسابير، واللي اخرها ايت مش هيحصل لها حاجه لانها كانت بي اوكسيدايزد، فالفايلوت كلر ديسابير مع النيترايت. ايرن 2 سلفيت with drops of concentrated sulfuric acid. ايرن 2 سلفيت with drops of concentrated sulfuric acid. دي تجربه البراون رينج. عدم الافضليه فيها مشكلتها بس ان الايرن 2 سلفيت دي لازم تكون فريشلي بريبيرد، لازم تكون فريش. لو الماده دي قديمه شويه ممكن الناتج مش هيطلع، لان انا لازم ابدا بالايرن وهو بوزيتيف 2. if iron 2 sulfate is exposed to air هتتحول لايرن 3 سلفيت وتست البراون رينج كله هيفشل. فاصبح النتائج اللي طلعت عند سعادتك كلها تميز بين الاثنين، الا في الثالثه حكايه الفريش بريبيرد وتجربه البراون رينج دي كريتيك شويه. يعني هو هنا بيعتبر نوت بريفيرد فعلا، هو راجل ما قالش غلط بس بيقول لا تفضل. انت عندك 3 طرق تانيين واضحين جدا، الايرن 2 سلفيت بعلتها بلاش. In case of salt A, a colorless gas evolved partially oxidized into violet vapor. الكالرلس جاز اللي طلع ده هيبقى ال HI partially oxidized يتحول الى I2. كده السولت بتاع A لازم يكون iodide. colorless gas partially oxidized to orange vapor. هنا الاورنج فيبور هيبقى البي ار 2، يبقى الجاز اللي طلع قبله بشويه هيبقى الاتش بي ار، وكده البي هيبقى برومايد اللي هو البي ار نيجاتيف. ان كيس اوف سي ا ريدش براون جاز ايفولفد، يبقى ده كده راديكال النيتريت ال NO3 نيجاتيف. الكلام ده بيظهر بنفس النتائج بنفس الترتيب في الكونسنتريتد سلفوريك اسيد، جروب الكونسنتريتد سلفوريك اسيد وبعدين ايودايد برومايد نيتريت. اعتقد ان الليتر دي واضحه جدا، الرياجنت مكتوب صح كونسنتريتد سلفوريك اسيد، اول راديكال الايودايد والثاني البرومايد والثالث النيتريت اللي هو ال NO3 نيجاتيف 1. تحت الكلام ده على طول هنلاقي فروم ذا فولوينج دايجرام الباريوم كلورايد اتحط له مادتين. شفت الجمله الحقيقه وبسطتني قوي لان كلامها مباشر جدا. الباريوم كلورايد بيعمل 2 تيست، واحد فيهم هيطلع BaSO4 ده هيتكتب هنا BaS، الاثنين برسبتيت بي والاثنين soluble and diluted acids. soluble and diluted acids. اصحى لنفسك لان الاستعجال في القرايه هيخلي الشاطر يغلط وغلطته هتبقى مش كويسه خالص. اما تمسك الباريوم تلاقي نفسك بتعمل كده اهو وبالقلم هتقوم قايل ان الباريوم ده ممكن يعمل راسب مع السلفيت اسمه BaSO4 وراسب مع الفوسفيت اسمه BA3PO4. وهنا نقول ان هذه الاجابه لا تصلح لان الباريوم سلفيت لا يذوب في الاسيد. فلما حضرتك تقول انه بيطلع راسب ابيض soluble in diluted acid هنا وsoluble in diluted acid هنا، فالباريوم سلفيت لا يصلح. وهنا يصدق قول الشاعر أدعمتها بالواهيين وصنتها بالضائعين قد تريد بقاءها فيا ترى ما كنت تفعل لو أردت فناها. شيل يا فندم، شيل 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 شيل. أدعمتها بالواهيين وصنتها بالضائعين كي تريد بقاءها فيا ترى ما كنت أنت بفاعل لو أردت فناها. الدرجة كده هتروح، فاحنا كده هنخبي ده خالص ولا نعتبره اوبشن في الإجابة نهائيا. نيجي بقى لراسب بيدوب، ده ينفع، يبقى الباريوم سلفيت ينفع، الباريوم فوسفيت ينفع. طب والتاني كده الباريوم خلص مهمته، ما انا ما عادش قادر اوصل مع الباريوم لحاجه، فهروح الناحيه دي اقوم ماسك القلم واخد الكلورايد وابدا ادور له على راسب ابيض. ده الكلورايد بيعمل 3 راسب ابيض في المنهج، AgCl يا اخي والBbCl2 والHG2Cl2. اي حد من دول هيقابل يعني اي ايون من دول بقى، سواء الAg بوزيتيف او الليد بوزيتيف 2 او الHG بوزيتيف 1، اي واحد من دول هيعمل برسبتيت. اكس صوديوم سلفيت مع اكس صوديوم، اي حاجه فيها سلفيت ممنوع. سلفيت لا، سلفيت لا، هتسمع الشعر تاني. سلفيت لا.
طب الكربونات، باريوم كربونات بيدوب في الاسيدز، الباريوم كربونات يصلح، الكربونات يصلح، الكربونات راديكال بره المنهج مع الباريوم ويصلح، هيعمل لحضرتك BaCO3 املاح الكربونات تذوب في الاسيد. اذا هذا الاوبشن الجميل ينفع اجابه صح. طب هنا في سلفيت برسبتيت ايه؟ شيل يا عم، شيل يا عم الحاج، سلفيت لا، سلفيت لا، اي راسب سلفيت او بدايه سلفيت لا. لم يتبقى بعد الحذف الا ده، هو عامل الجمله عشان تتحل بالاستبعاد. هتشيل السلفيت خالص كسواء رياجنت او برسبتيت بسبب كلمه سوليبل اللي موجوده مرتين، وتخلي الكربونات مره، تعمل لحضرتك وايت برسبتيت ديسولف ان اسيد، وتخلي الفوسفات مره وايت برسبتيت برضه ديسولف ان اسيد. Two salts A and B. Acid of salt A is used to detect cations of salt B. يبقى معنى كده ان الاسيد بتاع A more stable. Acid of salt B is used to detect anion of salt A. اذا ترتيب القوة ان البي اسيد يقدر يكشف عن انايون الاي، والاي يعرف يكشف عن انايون البي. اي ده الاثنين عاملين بدل، يعني في عملية تبديل تمت ما بينهم هما الاثنين، ده ممكن يكشف عن ده وده ممكن يكشف عن ده. انا بقى بقول اسيد اوف سولت A بيكشف عن كاتايون سولت B. طب اسيد سولت A عشان حضرتك تمشي مع الكلام هيبقى هنا HCl، واسيد السولت ده H2SO4، واسيد السولت ده HCl، واسيد السولت ده H2SO4. بيكشف عن كاتايون بي. طيب كاتايون بي هنا كبر بوزيتيف 2، وهنا كي بوزيتيف ملوش تيست علينا، وهنا ليد بوزيتيف 2، وهنا صوديوم بوزيتيف 1 ملوش تيست علينا. اذا بسم الله الرحمن الرحيم، القلم من هنا كده ورحت شايل البوتاسيوم كله لان مفيش تيست كاتايون البوتاسيوم في المنهج، والصوديوم كله ملوش تيست في المنهج. اصبح العراق حضرتك في ماده A و B. ال HCl اللي بيكشف عن الكبر ملقه، دي الحكايه دي مش موجوده. الكبر مع ال HCl اللي بيعمل ماده بتدوب، يبقى دي اتشالت. الليد بوزيتيف 2 ممكن يكشف، الCl يكشف عنه، ال HCl يكشف عليه مظبوط، هيكون لحضرتك BbCl2 راسب ابيض. والاسيد بتاع سولت بي اللي هو SO4 نيجاتيف 2، SO4 نيجاتيف 2 ممكن يكشف عن Cl نيجاتيف هنا ويطلع لحضرتك جاز اسمه HCl. الاجابه لتر سي، الاجابه لتر سي. عمليه الاستبعاد طلعت 2 بالشطب السريع، ولما جيت ادور على HCl لقيته ما بيوصلش لحاجه مع الكبر، رحت شايلها هي كمان. درست هنا بتركيز لتر سي، لقيت ان ال SO4 الاسيد بتاعه اسمه H2SO4 ممكن يكشف عن Cl نيجاتيف، ولقيت ان الليد بوزيتيف 2 ممكن اكشف عنه بال HCl، فظبطت الامور معايا. وصلنا الى مكان الايكوليبريم، خلصنا ونموتوا على خير. ووصلنا شابتر 3 اهوت، معادله الامونيا. which of the following represent the effect of increasing the partial pressure of nitrogen gas on the previous equilibrium. زيادة البارشال بريشر، المعادلة دي منقولها، السؤال ده منقول من التفوق. زيادة البارشال بريشر، أنا حلل الجملة دي لطالب زميلكم في سنتر بنفس الرسمة بالظبط، نفس الأربع رسومات. احنا لا نعيب في أحد ولا نمجد أحد، وما بنقولش إن في حد أحسن من حد. أنا بس بعرفك إن الأفكار كلها معتادة والمعاصر فيه شبهها، إنما بتاعت التفوق كانت شكلها يعني هي بالظبط بنفس الاختيارات. طلباتك يا مستر، اول ما حضرتك تزود البارشال بريشر يبقى ان حضرتك عملت انكريس الكونسنتريشن بالظبط. حصلت زياده حاده في تركيز النيتروجين جاز، النيتروجين زاد زياده مفاجئه. طيب من يزيد زياده مفاجئه؟ ينخفض انخفاض تدريجي ويعود الى قيمه اعلى مما كان عليها قبل الزياده. من يزيد زيادة مفاجئة ينخفض تدريجيا ويعود إلى حالة الثبات في قيمة أعلى مما كان. ومن ينخفض فجأة يزيد تدريجيا ويعود إلى قيمة أقل مما كان. يعني اللي زاد بيقل وبعدين يرجع لوضع أكبر، واللي قل بيزيد ويرجع لوضع أقل. منطقية جدا. حاجة كانت تركيزها 5 أنت خليتها 8، هتقل تبقى 6، مترجعش 5 تاني. حاجة كانت 7 أنت خليتها 4، هتزيد تبقى 5، ما ترجعش 7 تاني. قاعدة الإيكوليبريم الصريحة الواضحة اللي احنا ضغطنا عليها في الريمونتادا كتير جدا. دور لي على جراف النيتروجين فيه زاد مرة واحدة بحدة
وبدأ يقل تدريجيا، بدأ يقل تدريجيا وثبت إلى قيمة أكبر مما كان. دي فيها كلام ودي فيها كلام. هنا انخفض إلى ما أقل مما كان ما ينفعش، وهنا عاد إلى ما كان عليه بالظبط ما ينفعش. طيب تعالى بقى نشوف دي. انت زودت النيتروجين، هدوس على سن القلم انا، الخط مكسر شويه ما يهمش، وبعدين انزل كده وبعدين اثبت. المفروض ان الامونيا اللي هنا ده هيقل تدريجي وبعدين يثبت. الخط بتاع الهيدروجين ماشي كويس، قل تدريجيا اهو وبعدين ثبت لغايه القيمه الجديده بتاعته. الامونيا المفروض تزيد تدريجي، الامونيا تزيد تدريجي، هو زودها فجاه وبعدين رجع ثبتها. الجراف ده مش صح. الخطأ الوحيد اللي فيه خط الامونيا بس، ان الامونيا ما ينفعش تزيد بحد كده، لان انت زودت بارشل بريشر النيتروجين. اللي بيتضاف او اللي بيتاثر هو مباشره اللي الايفكت بتاعه بيبقى شاربلي اب. طيب الصوره اللي قدام سعادتك دي، والله يا فندم النيتروجين زاد وبعدين انخفض وثبت، الامونيا زادت تدريجي زي ما حضرتك شايف اهي وبعدين ثبتت، والهيدروجين قل تدريجي وبعدين ثبت. الاجابه دي صح بكل المعايير. ننزل تحت عن سيادتك نلاقي all the following are system at equilibrium except. مجموعة أمثلة لتفاعل متزن ما عدا، يعني كل ده متزن ما عدا. همسك سن القلم وادرس الاقي ان saturated solution بتاع مادة sparingly soluble يا فندم لما تتحط في المية بتعمل حالة اتزان مع الايونز بتاعتها. ذوبان الكربون دايوكسيد في الووتر بيطلع كربونيك اسيد، والكربونيك اسيد ويك اسيد يبقى هيعمل بارشلي ديسوشيتد، يبقى التفاعل ريفرسبل. الاسيتيك اسيد في الووتر في كونتينر مفتوح، والله يا فندم ده سوليوشن، ده سوليوشن حضرتك مش محتاج ان الكونتينر يبقى مفتوح او مغلق، ده سوليوشن بيعمل الكترولايت التغطيه تخص الجازز. وتكسير الهيدروجين جاز او الاكسجين جاز من الهيدروجين بيروكسيد، يعني اجيب ال H2O2 واعمل لها تفاعل اطلع ال H2O وجنبها اكسجين جاز واحط هنا 2 وهنا 2. المنظر اللي قدام حضرتك ده انا بقول انه تفاعل كومبليت، لان دي طريقه تحضير الاكسجين في المعمل، محدش قال ان الاكسجين هيتفاعل مره ثانيه. اذا الاجابه تبقى لتر دي. الصفحه اللي بعدها The following table shows a pH value for solution of different acids 1 و6 و3. Correct order of this solution according to their ionization constant لو كان الكونسنتريشن متساوي. يعني السي اي بتاعهم كلهم زي بعض، السي اي زي بعض. طب وبالنسبه لتركيز الاتش بوزيتيف، والله يا مستر تركيز الاتش بوزيتيف بيساوي روت الكي اي مضروب في السي اي، وبناء عليه صاحب اقل بي اتش هو صاحب اعلى تركيز للاتش بوزيتيف، وهو صاحب اكبر كي، هو صاحب اكبر كي. اذا صاحب اكبر كي وصاحب اقل بي اتش، يبقى الاي اعلى من السي اعلى من البي. الاجابه اهي اللي لسه ما جمعش. التركيز متساوي يبقى التركيز مش فاكتور، وتركيز الاتش والاتش بوزيتيف عكس البي اتش، والاتش بوزيتيف بيساوي روت الكي اي في السي اي. فبما ان الكي اي موجوده فيهم كلهم، يبقى اللي هيدي اكبر ناتج للاتش بوزيتيف هو صاحب اكبر كي اللي هو صاحب اقل بي اتش. البي عكس صاحبه وصاحبه عكس صاحبه، يبقى البي اتش عكس الاتش. فالاتش كل ما تركيزها يزيد كل ما البي اتش تقل، يبقى قيمه الكي بتزيد. تفاعل قدام سعادتك في معادله، المعادله دي حصل فيها ايفكت او تغير عند نفس درجه الحراره. كلمه ذا سيم تمبريتشر دي اهم كلمه في الستوري، لان انت فهمت ان فوق المعادله دي حصل فيها تغيرات ليست بالتمبريتشر. فبكل هدوء وثقه وثبات واستحقاق انا وحضرتك هنمسك القلم وهنحسب قيمه الكي سي بتاعت الايكويشن دي. هيبقى فراكشن تركيز السي باور 2 يعني 3 باور 2 مضروب في تركيز الدي باور 3 اللي هي 4.5 باور 3، وتحت هيبقى تركيز الاي باور 2 اللي هي 1.5 باور 2 مضروبه في تركيز البي باور 3 اللي هي هتبقى 2.3 باور 3. طلعت الاجابه على الكالكوليتور هنا 29.95. دي قيمه الكيسي. الارقام الجديده اللي مكتوبه قدام حضرتك، الارقام الجديده اللي مكتوبه قدام حضرتك هنا هتبقى عباره عن الوضع الجديد في حاله الايكوليبريم زي ما انت شايف كده.
الرقم الجديد ده يا فندم هيبقى A و C و D معايا 29.95 ما اتغيرتش، هتساوي فراكشن. وتحت دي على طول مباشرة هبدأ احط البي باور 3 لاني عايزها، ده كونسنتريشن البي باور 3 مضروب التركيز الجديد بتاع الاي هيبقى 2.5 وعليها باور 2، وتركيز السي الجديد هيبقى 4 عليها باور 2 مضروبة في الدي الجديد اللي هي 6 وعليها باور 3. شفت كالك الكلام ده هيطلع لحضرتك ناتج نهائي قيمته 2.64. دي قيمة البي دي قيمة البي في الوضع الجديد. ايه اللي خلاني لبست النضارة في وسط الفيديو ورحت قعدت على المكتب شوية وقعدت ابص للمسألة دي من بعيد؟ في حاجة حصلت كيميائيا هي مش مستقيمة مع السؤال. طبعا الكلام ده مش بندين بيه الامتحان ولا اللي عامل الامتحان، ولكن يعني وجب التنويه. حضرتك دلوقتي بتقول increase the concentration of substance A. انا في معادلة زي دي لو زودت substance A، لو عملت اد لسبستانس A من بره التفاعل، المنطق بيقول ان الرياكشن يعمل شيفت فورورد والسي والدي يزيدوا زي ما حضرتك عملت كده زودتهم، انما مادة بي ديت المنطق بتاعها انها تقل. فازاي انا احسب تركيز البي الاقيها كانت 2.3 وانا اطلعها 2.64 بالكالكوليتر؟ يبقى اذا المسألة تطبيق حسابي ينقصه الانضباط العلمي. انت عارف ان احنا في الايكوليبريم الحمد لله يعني فضل من ربنا في سيطرة على الافكار وعلى الاسئلة، وحكاية الشفت والاكشن والكالكوليشن والكلام ده احنا متمرسين فيه كويس، وحضرتك في منكم كتير ان شاء الله باذن الله يعني هياخد باله من حاجة زي كده وهيسأل فيها. فانا بقول لك اهو من قبل ما نسأل انا حليت على ان الكيسي ثابتة وجبت قانون من الطرف الثاني، عشان كده انا رحت قعدت شوية وبعدين قريت المسألة تاني من بعيد وحاولت استوعب، بس الحسابات فرضت نفسها وطلعت ناتج موجود في الاختيارات. اذا بنقول لحضرتك شكرا على الفكرة، وانما اضافة مادة ايه منطقيا لازم البي تقل. الاختيارات الاربعة ما فيهمش ولا اختيار البي فيه قلت، لانها كانت بادئة ب 2.3. ده الارقام كلها زادت وفي اللي زاد بقيمة كبيرة كمان. ما تجيش ايكوليبريم يعني ممكن انت بقى تمشيها حسابات بس، انما كتفكير لا. طيب النقطة اللي بعد كده according to the balanced equation في جاز اسمه COCl2 تفكك الى COCl2 when quantity of COCl2 is placed in a closed container. يعني انت بدأت بدي بس with a volume of 1 liter، الكمية اللي انت بدأت بيها وما قالهاش. the equilibrium the pressure of Cl2 is equal 0.3 atm and the total pressure is equal to 0.8 atm. the value of Kb equal. انا معايا التوتال بريشر، معايا التوتال بريشر كله بتاع الوعاء، ومعايا البريشر بتاع السي ال 2 اللي هو 0.3. المادتين اللي في نفس الجهه وقدامهم نفس رقم البالانس متساويين في كل شيء، المادتين اللي في نفس الجهه وقدامهم نفس رقم البالانس متساويين بكل شيء. انت بدأت هنا بكميه ما قلتليش هي كام، والاثنين دول كانوا زيرو وهم الاثنين مش موجودين. اول ما وصلت لحاله الايكوليبريم الماده بتاعه السي ال 2 كانت ب 0.3، منطقيا دي زيها ب 0.3 لان هما الاثنين بيتكونوا بنفس عدد المولز بالظبط، والبي توتال موجود. طيب قانون الحساب بتاع الكي بي اللي هناخد بيه درجه ان شاء الله بيقول بارشال بريشر السي او مضروب في بارشال بريشر ماده السي ال 2 على بارشال بريشر السي او سي ال 2 بتساوي فراكشن اهو يا فندم. والمفروض ان انا محتاج 3 ارقام، هطول بالي شويه وهقول ان البي توتال بيساوي الناحيه الثانيه بارشال بريشر السي او سي ال 2 زائد بارشال بريشر السي او زائد بارشال بريشر السي ال 2. خط جديد البي توتال ب 0.8 بيساوي بارشال بريشر السي او سي ال 2 معرفش، بارشال بريشر السي او ب 0.3، بارشال بريشر الزيرو الثانيه هتبقى 0.3 زيها، بيتهيألي مجموع دول ب 0.6 هتبقى دي ب 0.2. اروح احط ارقام الناحيه دي الاثنين دول قد بعض يبقى 0.3 ضرب 0.3 وتحت هتبقى 0.2. ده كده 9. التسعة لما تتقسم على الاثنين تبقى 4.5. الاجابه هتبقى 0.45 وتبقى حضرتك تمام التمام.
جملة رقم 16 من أجمل الجمل اللي موجودة في الامتحان ده. ففي 16 دي كاتب أسيتيك أسيد سوليوشن إكس 0.1 مولر diluted by adding water. حلو قوي كده. أنا عملت دايليوت لويك أسيد. عملية الدايليوشن دي هتتسبب إن السي اي بتاعته بتقل، تركيز الاتش بوزيتيف بتاعه بيقل، واخد بال سعادتك، قيمة البي اتش بتاعته بتزيد، الالكتريك كوندكتيفيتي بتاعته بتزيد بسبب زيادة عدد الايونز، بسبب مولات الايونز. المولز اللي هي ديسو او ديسوشيتد، الديسو مولز بتاعته هتبقى بتزيد، واخد بال سعادتك. قيمة الكي سي او الكي اي بتاعته عشان ويك اسيد هتبقى كونستانت لان درجة الحرارة ما اتغيرتش. ماشي. الكتريكال كوندكتيفيتي بتاعت واي اعلى من اكس، غلط. صح، اسف، صح. توصيل الكهرباء بتاع واي المخفف هيبقى احسن من اكس. تركيز الهيدرونيوم ايون في اكس هيبقى اعلى من واي، مظبوط. لما بخفف تركيز الاتش بوزيتيف بيقل. بي اتش السوليوشن، بي اتش فاليو بتاع سوليوشن واي is higher than solution اكس. ايوه لما هخفف البي اتش بتاعنا. ايونايزيشن كونست، لا دي بقى حضرتك جمله ما تصحش، لان الايونايزيشن كونستانت ثابت بثبات درجه الحراره. حضرتك ما جبتش سيره تشينج ان تمبريتشر، يبقى درجه الحراره ثابته. الصفحه اللي بعدها يعني حضرتك كده ايه، استرخي يا صديقي العزيز المحترم. احنا معانا مساله الكترو تعويض مباشر. تعويض مباشر يا صاحبي والله. دي اللي في المذكره مكتوب عليها دايركت كالكوليشن. بسم الله الرحمن الرحيم. من بوزيتيف 2 الى 0 بكام؟ من بوزيتيف 2 الى 0 بوزيتيف 0.34 يبقى بوزيتيف 0.34. من كروميوم لكروميوم 3 بكام؟ من كروميوم لكروميوم 3 بكام؟ بوزيتيف 0.47 ولا 74. حاضر نظبط لك دي، احنا عنينا ليك. بوزيتيف 0.74 فولت. وتقوم ماسك القلم الاصفر وجمع الاثنين دول على الكالكوليتور. رقم الجمع هيطلع بوزيتيف 1.08 فولت. والبطاريه جالفانيك والكهرباء شغاله وكله تمام. ايدك كده يا مستر، ايدك كده يا مستر، عاش يا مستر. تفاعل سبونتينيوس وجالفانيك وكله تمام ومفيش اي مشكله من اي نوع. 4 اوعيه فيهم زنك في زنك الكترود، ده كده زنك في زنك سوليوشن، ده كده الكترود اهو مكتمل، محتاج نص تاني عشان يشتغل. هنا زنك محطوط في كبر سلفيت، الميتال فوق والايون تحت. الخط اهو بتاع صفحه 14، الزد ان هنا والكبر هنا. فبما ان الميتال اعلى من الكبر هنا هيحصل رياكت حضرتك، وهتلاقي الرد دي بتتآكل وبيترسب مكانها طبقه من النحاس مكانها هيت. وطبعا نو كارنت باسز لان التفاعل تم في كونتينر واحد. كبر مع زنك سلفيت دي نو رياكشن خالص، مفيش اي تفاعل هيحصل لان الميتال تحت الايونز، يعني الزد ان بوزيتيف 2 الميتال تحته فمفيش تفاعل. كبر مع كربر سلفيت ده هيبقى الكترود، والالكترود ده هيشتغل نيجاتيف بول، هيشتغل انود او كاثود على حسب الاخر اللي توصل بيه. بعد هذا الخضم من التعليقات الجميله فنيجي هنا نلاقي when one is connected to 4 with a salt bridge and an external connecting wire 4 becomes anode. غلط. لا يستطيع الكبر ان يعمل انود للزنك، الكبر تحت يبقى الكبر كاثود. طيب a spontaneous reaction in container 2 صح. تركيز الكبر ايونز بيزيد، غلط. الكبر ايون هيترسب يبقى معنى كده ان الكبر ايونز هتقل. طيب when one is connected to 4 with a salt bridge electrons spontaneously transfer from 1 to 4. الجملة دي صح تماما. A W C الالكترون ماشي بيضحك لك اهو، يبقى الكهرباء ماشية من 1 to 4. هذه الجملة صحيحة، صحيحة بكل المعايير. spontaneous reaction in vessel 3 يا راجل ده المستر كاتب نو رياكشن، هزر والله. تو جالفانيك سيلز أوا يا مستر اتفضل. الكترود اكس از انود اند الهيدروجين الكترود از كاثود. والاي ام اف بتاعتها ب 0.23. ايوه في كومبير ما بين بطاريتين. مسطرتك بقى وتعالى لي.
الكترود واي از كاثود، والهيدروجين بالنسبه ده الهيدروجين كده في النص سعادتك، الهيدروجين كده في النص سعادتك، يبقى في خط سعادتك وفي هنا اتش اهو. اكس بيشتغل انود، يبقى الاكس هنا، وهذه المسافة الجميلة تساوي 0.23 فولت، قيمة الام ام اف بتاع البطارية. وبعدين احنا ايه يا مستر، احنا صغيرين ولا ايه؟ الواي بقى ينزل تحت سعادتك، يبقى جميل هنا كده، جميل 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 الجميلين، معرفش ايه جميلين دي بس ماشي. قيمة الاي ام اف هتطلع المسافة من هنا لحد هنا، فالاي ام اف دي طلعت ب 0.8 فولت. اعمل بطارية من اكس وواي، او مستر الاكس فوق يشتغل انود، الواي تحت يشتغل كاثود. قيمة الاي ام اف لهذه البطارية العظيمة اللي هتجيب لي درجة في مستقبلي هتبقى مجموع الرقمين دول اللي هو 1.03 فولت، واي ام اف بوزيتيف، بس الاكس تبقى انود والواي تبقى كاثود. الاكس انود والواي، يا نهار ابيض يا نهار ابيض يا مستر، ده انت لو جاي على عيل من العيال ما حوشوش منك اهو. يلا يا سيدي 1.03. رجال التوريل المحترمين، الناس اللي بتروح تقعد في علام ها واخد بالك، وشرب القهوه بقى، وفي 3 ساعات فاصل ما بين درسين، مش عايز الخبط في الكلام اكتر من كده. يا ريت يعني نخلص حصصنا ونروح عشان مش فاضيين، يا ريت نخلص حصصنا ونروح يا حمزه عشان مش فاضيين. انت والنادي الفوتوغرافر، انت والنادي الفوتوغرافر، مش عايز اتكلم. يلا يا سيدي انزل تحت شويه هتلاقي 20. The following table shows the oxidation potential of some hypothetical ايوه يا سيدي. Which of the following represent the correct protection oxidation potential. طب بعد اذن حضرتك مستر يلا بينا، كبير للصغير يا صاحبي، اكبر حد في اكبر حاجه في اكبر حته دبليو، ايوه، وبعدين وراه على طول اكس، ما الباقيين نيجاتيف يبقى اكس، وبعدين واي ايوه اهو، وبعدين زد تحت خالص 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 ماشي. اسم الطريقه عكس الميتال المراد حمايته. انوديك بروتكشن لدبليو، انا عيني على البروتكتد. دبليو ده يشتغل انود على طول، ما ينفعش كاثود ابدا، فلو هيشتغل انود تبقى الطريقه كاثوديك، انت قلت انوديك يبقى غلط. واي في النص ينفع كده وكده. طب واي بالنسبه لزد، الواي هيبقى انود تبقى الطريقه كاثوديك، برضو دي ما تنفعش. طب دبليو كاثوديك بروتكشن فور واي، هتحمي واي هيبقى كاثود والدبليو هيبقى انود، تبقى الطريقه انوديك، انت كاتب كاثوديك ما تجيش. طب هو اكس هحميه بواي، الاكس يبقى كاثود، الاكس يبقى انود والواي كاثود، تبقى الطريقه كاثوديك. صح كده، صح جدا مظبوط. بوتاسيوم بروميد مولتن. الحصه دي انا عملت فيها مجهود جامد، سنتر اونلاين والله فاكرها. KCl KBr BR، زقه زقه واطلع يجري، يبقى K بوزيتيف وبي ار نيجاتيف. كاتايون رايح للكاثود، يترسب على شكل بوتاسيوم ميتال. وانايون هيروح عند الانود يتحول الى برومين فيبر. معادلة الانود هتبدأ ببي ار نيجاتيف يتحول الى بي ار 2 يلوز 2 الكترون. شكرا يا امي، خلصت. نيجاتيف هيدروكسيد ايون ان ذا فيول سيل. النيجاتيف هيدروكسيد ايون دي عبارة عن ايون الالكترولايت، ودي انايون، والانايون موف تو كاثود، والانايون موف تو انود، وحضرتك ممكن تكون بتستغلها في وقت معين وبترجع تنتجها تاني. كونسيومد في الريدكشن، هي بتروح عند الانود، يبقى هي كونسيومد في الاكسيديشن. consumed as a result of oxidation and formed as a result of reduction. الجملة دي صح. طب التركيز بتاعه بيقل؟ لا. التركيز بتاعه بيزيد؟ لا. حضرتك طالما الانايون راح للانود يبقى هيشتغل هناك والكاثود هيعوضه، يبقى الاجابه دي صح من غير ما نرجع للتفاصيل البطاريه. اكس اند واي هيدروكربون ديريفاتيفز. الاكس بيتكون من كلورينيشن، مركب ناتج من دراي ديستيليشن الصوديوم اسيتيت. يا نهار ابيض، كل ده كلام. طب معلش ما تزعلش، فاصل اهو،
CH3 COONA، اعمل له دراي ديستليشن هيطلع CH4. طب هات CH4 وبعدين فعله مع 3 مول من Cl2، يقوم يطلع عند سعادتك نتيجة الدراي ديستليشن ده CHCl3. المركب ده اسمه كلوروفورم، يستخدم مخدر. كده انا عرفت اكس. الواي بروديوسد فروم دي هيدريشن اوف 2 كلورو ايثانول عند 180. 2 كلورو ايثانول يبقى CH2 CH2، هنا مجموعة OH وهنا مجموعة الCl. اعمل دي هيدريشن ماينس 180 ماينس ووتر عند 180 ماينس ووتر، شيل المية يبقى CH بوند Cl دبل بوند، وهنا CH2. المركب ده اسمه فينايل كلورايد. فينايل كلورايد بيستخدم كبوليمر في صناعة الPVC. الاكس الكان ديريفاتيف صح، يوزد ان دراي كليننج غلط. الواي الكان ديريفاتيف غلط، الواي فيه دبل بوند. الاكس الكين ديريفاتيف غلط، الاكس ما فيهوش دبل بوند. الواي الكين ديريفاتيف يوزد ان رو ماتيريال اون مانيفاكتشر ووتر هوسز، خراطيم الميه من الجمله دي مظبوطه. فينايل كلورايد بيعمل بولي فينايل كلورايد. which of the following burn completely to produce carbon dioxide 5 مول ووتر فيبور 5 مول. كربون دايوكسيد 5 مول والووتر فيبور 5 مول. اللي يعمل الحكايه دي اما اين واما سايكلو ان عنده كربون 5 بكل حده وحماسه وشطاره وبارك الله فيه. لان الالكان بيطلع كربون دايوكسيد ووتر فيبور، الووتر فيبور بتزيد 1. والالكاين بيطلع كربون دايوكسيد ووتر فيبور والووتر فيبور بتقل 1. الاتنين قد بعض، الاتنين قد بعض، يبقى حضرتك بكل سهولة ويسر وحماس واطمئنان بتقول ان هما الاتنين طلعوا لحضرتك عدد متساوي. دي يعملها مركب الفورمولا بتاعته CnH2n. اول ما نلاقي اين وعدد الكربون 5 هنوافق، او سايكلو ان وعدد الكربون 5. بيوتان ما فيهوش لا ده ولا ده يبقى غلط. بيوتين معانا C4 و2 برانش كل واحده بكربون يبقى 2، الاجمالي 6 غلط. سايكلو بروبان هنا معانا C3 وسايكل و2 ميثايل ب2 سي، يبقى كده كله على بعضه بC5. قلم سيادتك ايد سيادتك، خلصت. انزل تحت. X and Y are 2 isomers of the formula C4H8O. دي تنفع الدهيد وكيتون with different functional groups، يبقى واحد الدهيد والتاني كيتون. if X turn acidified potassium dichromate to green يبقى كان بي اوكسيدايد، يبقى ده الالدهيد. while Y has no effect on acidified يبقى ده الكيتون. اذا Y الدهيد عنده 4C، X الدهيد عنده 4C، وY كيتون عنده 4C. X 2 ميثايل 1 بروبانول. يا فندم مفيش الكلام ده خالص، مفيش بروبانول دي اصلا. طيب بروبانال، البروبانال لازم في X، دي Y غلط. طب الواي 3 ميثايل 2 بيوتانون، هو عدد الكربون اجمالي 4، انت كده خليته 5. ما هي اون دي كيتون، بيوتانون يبقى 4 كربون في كيتون، وده واحده ميثايل بقوا 5، ما تجيش. 2 ميثايل بروبانال الدهيد ب3، وده واحد كمان، يبقى حضرتك الاجابه الصح هنا الدهيد عنده 4C. بس الالدهيد ده حضرتك عباره عن C2 والثالثه اسمها CHO اهي، وفي هنا مجموعه ميثايل، يبقى حضرتك جاوبت الجمله صح. corresponding structure of one of the polymers which of the following express the monomer of this polymer. the corresponding structure. طب هو فين بقى الاستراكشر؟ اعتقد ان الجمله دي فيها صوره اتنست، الجمله دي فيها صوره واتنست، لان هو بيقول the corresponding structure وفي هنا مكان اهو في صوره هنا اتنست. 27 C2H4O و C2H6O و C2H4. C2H4 لن يكون الا الكين اللي هو CH2 دبل بوند CH2، لان ده ما عندوش الا نسخه واحده بس. C2H4O ده كده مركب اسمه CnH2nO، ده ينفع الدهيد فقط حتى ما فيش كيتون. CH3CHO اللي هو الايثانال، وسود C2H6O ينفع يبقى CH3CH2OH ده كحول، وينفع CH3OCH3 ماشي. oxidation of both A and C
الاي هيطلع كربوكسيليك اسيد، والسي هتطلع بتاع ده جيليكول. مانيفاكتشر اوف دايز بتطلع اسيد يوزد ان مانيفاكتشرنج اوف دايز. مفيش جيليكول بيستخدم كاسيد، يعني هو انت بتقول اسيد هو جيليكول اصلا. طيب اوكسيديشن اوف بوث A اند B، الكحول اللي بيحصل له اوكسيديشن يطلع اسيد يوزد ان مانيفاكتشر اوف انسكتيسايد، الجمله دي صح. اوكسيديشن الدهيد ب 2 سي هيطلع الاسيتيك اسيد، واوكسيديشن كحول ب 2 سي هيطلع اسيتيك اسيد، الجمله دي مظبوطه. لو عملت ريدكشن ل A تجيب B صح. and difficult to be oxidized ده غلط. ال A وال B easy to be oxidized. reduction of A and oxidation of C gives the same product، الجملة غلط، ويبقى أنا كده أنهيت 27. 28 a compound has the molecular formula C7H7NO، المركب ده فيه حلقة، وNO دي ما تنفعش نيترو، واخد بال حضرتك؟ فما تجيش كربون، ما تجيش ان واحده واو واحده الا امايد، والامايد ده بيتكتب سي دبل بوند او ان اتش 2. فكده انا استخدمت وحده كربون وهم كلهم 7، يبقى فاضل لي 6، قمت عاملهم حلقه فبقت سي 6 وده واحده بره، يبقى 7 و5 هيدروجين هنا، هو ده البنزامايد. مفيش في الاورجانيك نيتروجين الا في الامايد وفي مركبات النيترو، والنيترو عايزه NO2، هنا مفيش الا واحده بس. ياتي الامايد من امونوليسيز اي استر. شوف لك اي استر بقى يكون فيه مجموعه البنزويت واعمل له امونوليسيس. which of the following esters can be used to prepare، هو بيقول لوحده. تعالى كده اكسر من بين الاتنين او، ده ينفع لان حضرتك هتاخد اتش من الامونيا تحطها هنا وتطلع CH3OH، يبقى كده الامونيا ال NH3 نقصت اتش وباقي NH2 وبوند، طلعت زي ما سعادتك شايفها. ده اصلا الامايد اللي موجود في الاختيارات كاتبه لك انا بشتغلك CONH2 اهوت، ده اصلا الامايد اللي فوق ما ينفعش يبقى ضمن الاختيارات اساسا. لو حضرتك كسرت من هنا هتطلع اسيتاميد، هيبقى CH3CONH2 ما عندوش حلقه، ولو كسرت من هنا هيطلع نفس الناتج، وبناء عليه الاجابه هتبقى لتر A. XYZ are 3 hydrocarbon derivatives have the formula CH2O و C2H6O و C2H6O2. C2H6O ده ملوش الا مركب واحد بس، كومباوند واحد بس اسمه HC دبل بوند OH، ده فورمالدهايد لا يصلح ان يكون اي شيء تاني. C2H6O ينفع CH3CH2OH الايثانول، وينفع CH3OCH3 دايميثايل ايثر، وده عنده 2 اكسجين ينفع جيليكول وفقط CH2 بوند CH2، وهنا OH وهنا OH. طب لتر A كيتون، اكس كيتون، لا اكس الدهيد، اكس الدهيد، يبقى دي صح ودي كمان هتتلغى ودي صح. طب الواي ينفع الكحول برايمري مونو ينفع، وينفع اليفاتيك ايثر ينفع، يبقى دي برضو خلاص دي اتلغت اتشالت ودي اتشالت، بقوا الاتنين دول صح. طب زد ينفع برايمري داي هيدريك الكحول، دي اصلا مش هندرسها لان حضرتك معاك اوبشن غلط. برايمري داي هيدريك الكحول صح، مجموعتين CH2 اهمت ومجموعه الOH موجوده مرتين. كربوكسيليك اسيد ما تجيش واستر ما تجيش، اذا الاجابه لتر B. وصلت لسؤال 30 بفضل الله عز وجل. لسه الاورجانيك مكمله معانا. احسن افكار في الاسسمنت للاورجانيك، حطيت NaOH to 3 compounds، واحد consumes quantity of NaOH double that consumed by A، يعني ال A استخدم ال C doesn't react خالص، واللي ما بيتفاعلش مع مادة ال NaOH ده عادة بيبقى الكحول في العادي. طيب الفينول والكربوكسيليك اسيد بيتفاعلوا، فال A انا بعتقد انه فينول، وال B ده هو هيبقى عنده التو فانكشنال جروبس الاثنين بيعرفوا يتفاعلوا. على سبيل المثال السلسليك اسيد، ايه اللي خلاك فكرت فيها في الامتحان؟ والله السلسليك اسيد عنده مجموعه كربوكسيليك تقدر ومجموعه OH تقدر، او اي حاجه زيه. طيب
لتر A كاتب رمز اللاكتيك اسيد، يبقى انا مش هكمل قرايه لان اللاكتيك اسيد بيتفاعل مع مول واحد بس. لتر B سلسليك اسيد، توقعي جه في محله اهو والسلسليك اسيد ظهر. ولتر C الايثانول، دي مظبوطه ودي مظبوطه، بس B بيستهلك كميه صح الكلام ده مظبوط. لتر A اللاكتيك اسيد عباره عن CH3 CH بوند OH COOH، لو حضرتك حطيت له NaOH هيتفاعل مع مول واحد. لتالت او رابع مره اللاكتيك اسيد يجي محور سؤال. ده كده السلسلك عايز 2 مول، ده اللاكتيك عايز مول واحد، كده خلفت. انا عايز البي هو اللي بيبقى عنده كميه اكبر. لتر A الايثانول، لتر A اصلا الايثانول ما بيتفاعلش، هو عندنا في السؤال بيتفاعل. ده بياخد مول واحد، الفينول بياخد مول واحد، بقوا الاثنين قد بعض، وحضرتك قايل ان في واحد فيهم ضعف الثاني، اذا الاجابه لتر A. كومبير في البويلنج بوينت في جمله 31. في عندي جيليكول، انا اسف الجريسلول. الجليسرول اللي قدام حضرتك ده عنده 3 مجموعات OH، ده شورلي البويلنج بوينت بتاعته اعلى من واحد تاني عنده مجموعتين OH بس، على الرغم من ان هم 3 كربون اللي هم C3H8O2، يبقى عنده 2. ده كده اسمه بروبين جيليكول، ده البروبين او البروبلين جيليكول. وبعدين الرمز الاخير ده بتاع الاسيتيك اسيد اللي هو CH3COOH. مجموعة الكربوكسيليك الواحدة قوتها 2 هيدروجين بوند لكل 2 اسيد، ومجموعة الOH الواحدة في الكحول قوتها 2 هيدروجين بوند لكل 3 الكحول. بما ان مجموعة الOH موجودة مرتين فانا هضرب العلاقة دي في 2 فهتطلع 4:3. 4:3 على الكالكوليتور اكبر من 2 على 2، يبقى معنى كده ان 3 مجموعتين الOH وجود 2 جروب OH في اي جيليكول يخليها تسبق مجموعة الكربوكسيليك اللي موجودة في الاسيد. اذا 3 OH اعلى من 2 OH، و2 OH اعلى من الكربوكسيليك الواحدة. لو الكربوكسيليك 2 كان الكلام بقى حاجة تانية، والكربوكسيليك الواحدة اعلى من الكحول الواحد. وبناء عليه لتر A اعلى من B، لتر A اعلى من B، ولتر متأسف ولتر بي هيبقى اعلى من سي. كده صح، كده مظبوط جدا. عدد مجموعات الOH اللي موجود هنا هيبقى 3. ال3 دي عندها مجموعتين OH، يبقى كده ال3 اعلى من الاثنين، يبقى الA اعلى من البي، وده اعلى من الاسيتيك اسيد، يبقى A اعلى من B وB اعلى من C، يبقى الاختيار ده صح. انا حبيت اوضح الجملة كمان مرة واقول لحضرتك انه بالحساب 2 على 3 في 2 بتدي 3 على 4. 2 على 3 دي كانت ايقونه، كنا بنقول ان كل مجموعه OH تقدر تعمل 2 هيدروجين بوند بين كل 3 اسيد. دول كده مجموعتين OH اهو، فانا ضربت قوته في 2، في حين ان الاسيد بيعمل دايمر 2 ما بين كل 2، يبقى قدرته على البناء في الهيدروجين بوند 2 بوند لكل 2 اسيد. ده 2 بوند لكل 3 كحول بالOH الواحده، هم 2 OH فانا ضربت في 2. فبقى طبعا الجليسرول الموضوع تاني خالص، ده عنده 3 مجموعات OH، حضرتك البويلنج بوينت بتاعته مقربه على 300، يعني 200 وحاجه. هنا الرقم بالظبط هيبقى 188، ودي الرقم بتاعها هيبقى 118 او 17 حاجه زي كده. فالترتيب الصح A اعلى من B والبي اعلى من C، مش مطلوب من حضرتك ارقام. المركب اللي قدام سعادتك ده لو حصل له هيدروليسيس ان اسيديك ميديوم هتكسر من بين الاوهين، سن القلم على السي اللي شايل الاو وامشي عكس الاو، هجيب اسيتيك اسيد، يبقى معانا اسيتيك اسيد. الجزء المتبقي الناحيه الثانيه هيبقى فينول، يبقى حلقه وعليها مجموعه الاو اتش بتاعت الفينول، يبقى اسيتيك اسيد وفينول، او ايثانويك اسيد وفينول. هو الراجل بيقول لك هات الاسم ايوباك، ايثانويك اسيد وفينول. الاجابه يا فندم، والفينول ايوباك مفيش مشاكل. X and Y and X are two consecutive transition elements in the first transition series. Each of them has a compound in its highest oxidation state act as an oxidizing agent. act as an oxidizing agent، ودول X و Y. يبقى حضرتك بتتكلم عن الكروميوم والمنجنيز. ده اسمه K2CR2O7 وده اسمه KMNO4. طب ايه اللي خلى حضرتك تفكر في دول؟ ما هو الMNO2 برضه اوكسيدايزنج ايجنت.
انا فكرت بناء على الكلام اللي مكتوب في الجمله ووصلت ان كلمه كونسيكيوتيف بتجيب الكروميوم والمنجنيز. الاختيارات اللي موجوده قدامي مش بتطلع اجابه. طيب الواي لو انا اعتبرت ان الاكس هو الكروميوم وقبله في فاناديوم اللي هو element واي على اساس كلمه كونسيكيوتيف دي، يبقى تحت دي في حاجه اسمها V2O5. الفاناديوم بنتوكسايد اوكسيدايزنج ايجنت، وموجود في الاورجانيك في تحضير البنزويك اسيد من التولوين، فهو اوكسيدايزنج ايجنت يخلي element الواي يوزد ان ميكنج كار سبرينجز صح، الفاناديوم تو ستيل. يبقى ممكن الاجابه دي تبقى مظبوطه بس على اعتبار ان الواي فاناديوم والاكس كروميوم، لان انت كاتب واي اند اكس ار تو كونسيكيوتيف ترانزيشن اليمنت. هما الاثنين في اعلى اوكسيديشن ستيت اللي هي بوزيتيف 5 للفاناديوم وبوزيتيف 6، او لو معانا المنجنيز يبقى بوزيتيف 7. الثلاثه دول اوكسيدايزنج ايجنت في اعلى بوسيبل اوكسيديشن ستيت. مفيش حد تاني في اعلى بوسيبل اوكسيديشن ستيت بيتوصف انه اوكسيدايزنج ايجنت غير الثلاثه دول، وبقيه الاختيارات ما بتحققش. 12 جرام of a mixture of sodium phosphate and potassium iodide is dissolved in an excess of water and silver nitrate is added. تمام يا فندم. لما حضرتك حطيتها طلعت الوي، طلع يلو برسبتيت، then excess ammonium hydroxide solution is added، رحت حاطط الامونيوم عليه leaving a mass of 8.5 جرام. which of the following is the mass of precipitate X؟ راسب X الاساسي يطلع بكام؟ لو حضرتك مركز المسألة دي اتحلت في ريمونتادا شابتر 2. تعالى كده يا محترم نمر على فكرة المسألة تاني بالراحة وفي الإعادة إفادة. أنا عندي ماكس الوزن بتاعه 12 جرام، جواه مادتين، المادة الأولى اسمها صوديوم فوسفيت والمادة التانية اسمها بوتاسيوم أيودايد. كل واحدة لوحدها قد إيه معرفش. حطيت عليهم كمية كبيرة من سيلفر نيتريت عشان اضمن الترسيب الكامل. الماده الاولانيه دي لما تدوب لما تترسب تعمل AG3BO4، ده راسب اصفر بيدوب في الامونيا، والماده الثانيه هتعمل AGI راسب اصفر ما بيدوبش في الامونيا. هو رسب الناتجين وبعدين حط امونيا، وزن الراسبين مع بعض كان اكس جرام، حط امونيوم هيدروكسيد، اتبقى راسب 8.5 جرام. ال 8.5 جرام دي الراسب بتاع الاي جي اي اللي ما رضاش يدوب في الامونيا. فانا هعمل ريليشن ما بين ماده الكي اي اللي هي موجوده في التفاعل اساسا مع ماده الاي جي اي اللي وزنها 8.5. الريليشن دي اهي، كي اي اول تفاعل حصل مع الاي جي ان او 3 هيطلع لحضرتك كي ان او 3 بلس اي جي اي. علامه استفهام تحت ده عشان مش عارفه، ومعايا 8.5 جرام من الاي جي اي. مولز الكي اي برقم البالانس 1 بتساوي مولز الاي جي اي برقم البالانس 1. دي لما تساوي دي يبقى الكي اي على 166 اللي هي المولر ماس بيساوي 8.5 على 235 المولر ماس. عملت كروس جبت وزن الكي اي ب 6 جرام. عملت ال 6 جرام ماينس ال 12 اللي موجوده اللي هي وزن السامبل كلها، عرفت ان برسبتيت الاي جي او ماده النص الثاني من البرسبتيت او النص الثاني من السامبل، النص الثاني من السامبل اللي هي عباره عن صوديوم فوسفيت وبوتاسيوم فوسفيت. كده انا عرفت ان البوتاسيوم فوسفيت وزنه هو كمان 6 جرام. فكده بقى معايا الكي 3 اهو بي او 4 ب 6 جرام. رحت على سطر جديد جبت الكي 3 او الان اي 3 بي او 4 اللي هو 6 جرامز اللي موجود على 164 وسويته الناحيه الثانيه بالسيلفر فوسفيت ب 419. طلعت الناتج ده مطلع 15.32 جرام. بقى البرسبتيت الاول 8.5 بنص المساله، البرسبتيت الثاني ب 15.32 بنص المساله، طلعت الاجابه 23.82. دي كده مساله انا بقول قدام سيادتك اهو، بأقر قدام حضرتك اهو ب 23.82 زي ما احنا طلعنا ناتج بالظبط، والاجابه طلعت برقم مظبوط. وكده تبقى المساله دي منقوله، عشان بس لما نقول لحضرتك واحنا بنتكلم ان احنا جايبين من الاسسمنت يبقى من الاسسمنت ماده الصوديوم فوسفيت اللي هي ال NA3BO4. خطوات الحل قدام حضرتك اهي، خد منها زي ما انت عايز.
ونعيد على المسألة كمان مرة، فكرة الميكس بتاع البرسبتيت بقى لها كذا سنة، ربنا يكرمك ما تضيعش الفرصة. كل ما هنالك بس ان دي انا هشيلها عشان اكتب كويس، ويبقى هنا اقصد ان ال Na3BO4. حسبت الكي اي طلعت ب6، ماينصتها من ال 12 الاجمالي طلع المتبقي 6. خدت ال6 اللي المطلوبه دي قارنتها بالAg3BO4 طلعت الراسب 15.32، بجمعها على ال 8.5 طلعت النتيجه 23.82، وكده المساله تبقى فولي كفرد وحضرتك تمام التمام معانا. ننزل بعدها على النقطه اللي جايه. if you know that 16 مللي وبوتاسيوم هيدروكسيد تيتريت 32 مللي من السلفوريك اسيد، وعايز علاقه ما بين التو فوليومز اللي موجودين هنا وهنا. عملت المساله دي قبل كده انا، بس مفيش مشاكل احلها لك تاني. السلفوريك اسيد هيبقى H2SO4، ماده الكي او اتش هتبقى KOH وهنا 2، هطلع نتيجه الناحيه الثانيه K2SO4 وبعيد شويه H2O هنا 2. الام اي مضروبه في الفي اي على الان اي بتساوي الناحيه الثانيه الام بي مضروبه في الفي بي على الان بي. حضرتك بتتكلم على كونسنتريشن السلفوريك اسيد، عايز تركيز الاسيد حته صغيره. الام اي معرفش، وحجم الاسيد 32 على رقم البالانس بتاعه بواحد بيساوي الناحيه الثانيه الام بي معرفش برضو، وحجم البيز ب16 وفي هنا 2. ال16 راحت مع السلامه قصاد ال 32 ويتبقى لي هنا 2. يبقى كده سعادتك عايز تقول ان كونسنتريشن الاسيد بيساوي 1/4 مضروب في كونسنتريشن البيز، يبقى انا هنطقها كوارتر ذا كونسنتريشن اوف صوديوم هيدروكسيد، وتبقى الاجابه مظبوطه. نزلنا تحت لقينا ان السوليبيليتي اوف مغنيسيوم كربونيت ان ووتر عند درجه 25 اس كذا، دايب منها 4.4 تايمز 10 لكل 100 مللي. طريقه جديده لكتابه قيمه السوليبيليتي، وانا بفكر حضرتك ان دي السوليبيليتي ديجري. هو عايز الكي اس بي، حاضر يا فندم. السوليبيليتي ديجري لازم تكون مول بر لتر، يبقى 4.4 تايمز 10 باور نيجاتيف 5 على الفوليوم باللتر اللي هو ملي، يعني ب 0.1 هتطلع ب 4.4 تايمز 10 باور نيجاتيف 4، وجنبها كلمه مولر. طيب ماده المغنيسيوم كربونيت فيها 2 ايون بس، يبقى لو حضرتك عايز الكي اس بي هتبقى بتساوي الاكس باور 2، هتبقى 4.4 تايمز 10 باور نيجاتيف 4، والكلام ده كله عليه باور 2. 4 في 2 هتبقى 8، وكده يبقى 4 في 4 ب 16، يبقى معانا حوالي قول 19، يعني 1.9 تايمز 10 باور نيجاتيف 7 ان شاء الله باذن الله ده الناتج الصح. When 0.8 moles of a substance A are replaced in 1 liter and equilibrium is reached according to the following equation, it is found that 0.4 of substance A are converted to B. يعني معنى كده ان 0.4 من 0.8 يعني المتبقي من A هيبقى 0.4، لان انا بدأت اصلا ب 0.8 ونصهم اتحول يبقى نصهم اتبقى. طيب لو 0.4 من هنا تحول الناحية التانية، الناتج هنا هيبقى 0.8 لأن قده مرتين، يعني دي ب1 ودي ب2، فكل مول بيتحول من هنا بيكون 2 مول الناحية التانية. لو حولت من هنا 0.4 هتكون الناحية التانية 0.8، قده مرتين على طول. حصل الايكوليبريم والتركيزات ثبتت، وطبعا الفوليوم بتاع الكونتينر بواحد، فاصبح ات ايكوليبريم ماده A عباره عن 0.4 مولر وماده B عباره عن 0.8 مولر. هات لي ثبات بيعبر عن كده، A بتقل الى ان ثبتت عند 0.4 والبي بتزيد الى ان ثبتت عند 0.8، بيبقى الاجابه لتر A. فاضل لي بس اتاكد من الحساب ان الكي بي بتساوي البي باور 2 على الاي، يعني بتساوي 0.8 باور 2 على 0.4. 8 ب 64 على 4 فيها 16 1.6، الرقم ده صح، ويبقى الجراف لتر بي صح شكلا وموضوعا وارقام وكل شيء. الصفحه اللي بعد كده 38 electricity to precipitate 1 mole of silver can precipitate 1.5 mole of، هي نفس كمية الكهرباء، وبناء عليه مولز بتاعت الذهب الجولد في الفالنس في 3 بتساوي مولز بتاع element اسمه اكس معرفوش مضروب في الفالنس بتاعته. مولز الذهب بتساوي 1، يبقى 1 مضروب في 3 بيساوي الناحية التانية مولز element اكس
اللي هي 1.5 اهي، تبقى هنا 1.5 مضروبة في الفالنس بتاعك اللي انا معرفوش. اذا الفالنس بيساوي تحت 1.5 وفوق 3 على 1.5، تبقى الإجابة ب2. من اللي الفالنس بتاعه بوزيتيف 2 اعمل مربع، خلصت. كمية الكهرباء متساوية، يبقى المولز في الفالنس بيساوي المولز في الفالنس. الأسئلة جاية في الأسسمنت بفضل الله عز وجل بنفس توجهنا، عدد المولز على طول. بيرمنجانيت ايون MnO4 نيجاتيف كان بي prepared by electrolysis of manganese positive 2 according to the equation. ماشي. The amount of electricity required to prepare 0.2 من بيرمنجانيت ايون، 0.2 مول اوف بيرمنجانيت ايون. رقم البالانس هنا 1 والرقم هنا 5 اهو. يعني المول الواحد من البيرمنجانيت يحتاج الى تحريك 5 الكترون، وبناء عليه 1 مول اهو مولز اوف MnO4 نيجاتيف مضروبه في الفالنس بتساوي خير كيو المساله على كيو الثابته. المول من الماده ده اهي بيحتاج 5 الكترون. مول الماده دي، المول الواحد بيحتاج 5 الكترون، يعني بيحتاج 5 فاراداي. ده انا ممكن اعمل علاقه سيزر اسهل من القانون ده كمان. والله يا مستر كل 1 مول من ماده MnO4 نيجاتيف يحتاج الى 5 فاراداي. يعني حضرتك تقدر تقول انه بيحتاج الى 5 تايمز 96500 كول. طب انا لو عندي هنا 0.2 مول من الماده دي من MnO4 بنص المساله، يبقى انا عايز هنا علامه استفهام بالكولوم وابقى خلصت. ما استعملتش قانونك ليه؟ ما انا ما عنديش فالنس. طب اذا تغير الفالنس تعمل ايه؟ المنجنيز هنا 7، فحضرتك الاثنين اتحولت ل7، وانا قلت لك لو الفالنس اتغير خد الماينس، يبقى الفالنس ب5. ما هي نفس الكلام بالظبط. المول في الفالنس اللي هو 5 بيساوي الفاراداي على هحلها بالطريقه الثانيه كمان. طريقتنا ناجحه وزي الفل اهيت. الاثنين ل7 احتاجت 5 مول الكترون والتغير ب5. استنى ما نشوف الكروس ده يجيب ايه. 5 في 2 5 في نص هتبقى ب2.5، هتضرب 2.5 في 96500. ال 96 دي ضعفها هيبقى 193000 مظبوط كده. 9 و9 18 يبقى ومعانا 40، يعني 96,000 بحوالي 193. 0.5 0.2 صح الناتج مش لاقيه. الناتج مش لاقيه يا اخي. 0.2 في 5 هتبقى بواحد، يبقى الاجابه 96,500 زي ما هي. طيب تعالى بقى نستعمل القانون بتاع المستر. انت قلت القانون بتاعك بيحل المسائل كلها، وقلت برضو ان لو تغير ايون لايون خد التغير. طيب المنجنيز اتحول من 0.2 ل 0.7، وبما ان حضرتك اتحولت من منجنيز 0.2 اللي هي دي، فبقيت منجنيز 0 بتاع ده بوزيتيف 2 بقيت بوزيتيف 7، يبقى الفالنس ب5. اذا مولز الماده اللي حضرتك بتقول عليها مضروبه في الفالنس بتساوي كيو المساله على كيو الثابت. احنا عايزين كيو المساله، خلي بالك. المولز بتاعت الماده ب 0.2 والفالنس ب5 بتساوي كيو المساله عايزها وكيو الثابته ب 96,500 كولوم، عشان الاختيارات كلها بالكولوم. هتيجي تعمل كروس هتلاقي الكيو بي طالعه ب 96500 كولوم. انا صح وحضرتك صح، ما تقلقش باذن الله ان شاء الله. مهما حاول احنا مسائل الكهربائيه تحت السيطره. تعالى يا سيدي على 3 اورجانيك كومباوند. الاولاني دي كالرايز اسيديفايد بوتاسيوم بيرمنجانيت سوليوشن اند فورما كومباوند ذات رياكت ويز صوديوم كربونيت. ده C3H8O دي كالرايز يعني بيحصل له اوكسيديشن، يبقى ده الدهيد، وطالما الدهيد ب3 سي هيبقى C2CHO. طيب دي كالرايز اسيديفايد بوتاسيوم دايكروميت اند فورما كومباوند C3H8O ده الكول. C3H8O CnH2NO بلس 2O يبقى الكول. الاولاني بيحصل له اوكسيديشن وبيطلع ماده تتفاعل مع الصوديوم كربونيت، يبقى برايمري الكول CH2 CH3 CH2 CH2OH.
طيب التاني بيطلع مركب فورما كومباوند does not respond to acidity test، يبقى معنى كده انه سكندري عشان السي اتش 3 سي اتش 3 وتحط هنا مجموعه الاو اتش عشان خاطر يطلع سكندري الكول. ده لو عملت له اوكسيديشن يطلع كيتون بس. عشان كده بقول لك الناتج لا يعطي استجابه مع الاسيديتي تيست. does not decolorize acidified potassium permanganate solution، يبقى ده ايثر، وانا ما عنديش للايثر ده الا احتمال واحد، 2 سي في ناحيه وواحد في ناحيه. عد مجموعات الميثايل في كل واحد من دول. الاول انا هنا غلطت معلش، CH2 الاول عنده مجموعه ميثايل واحده، والتاني عنده مجموعتين ميثايل، والتالت عنده مجموعتين ميثايل، اللي على الطرف من هنا واللي على الطرف من هنا. يبقى 1 2 2 1 2 2 الاجابه لتر دي. دي مجموعات الميثايل اللي موجوده في المركب ده. السؤال اللي قدام حضرتك بيتكلم عن مركبين عندهم مجموعات او اتش، الاثنين فيهم او اتش، اسمهم هيدروكسايل اورجانيك كومباوندز. البوند بتاعت الاو ذا او بوند اتش بوند ان كومباوند A is longer and weaker، يعني الاي البوند ما بين الاو والاتش بتاعته اطول، يبقى ده فينول. في حين ان البي اللي هو عنده البوند اقصر واقوى هيبقى ار بوند او بوند اتش. لو حضرتك فاكر كان A love A alcohol love acid، يبقى ده كده بيفقد A love A alcohol love acid، فده بيفقد ال OH بسهولة. الفينول بيفقد ال H بسهولة، فلما يقول لي ان البوند في A اطول واضعف يبقى ال A الفينول. A and B react والصوديوم هيدروكسيد ما يحصلش، ال A وال B بيتفاعلوا مع ال HCl ما يحصلش. A react والصوديوم هيدروكسيد صح، هو البيوت ده هي دي يا فندم. الاسيدك كاركتر بتاع الفينول اوضح فيستطيع الاي تحديدها، انما البي لا. both A and B can be detected، لا برضه اللي يقدر يتحدد بالاف اي سي ال 3 الفينول بس. ننزل تحت. صوديوم دي كانويت، دي كان يعني 10، لو عملت له دراي ديستليشن هيطلع نونان سي 9 اتش 20. عملت له ثيرمال ديكومبوز بتاع ده ثيرمال كاتاليتيك كراكنج. الثيرمال كاتاليتيك كراكنج طلع سمبلست الكين، ابسط الكين CH2 دبل بوند CH2 ماينس دي من دي الجبرا يبقى باقي C7، والهيدروجين 20 شيل 4 يبقى باقي 16. ده لو عملت له كاتاليتيك ريفورمينج يطلع تلوين. اللي عامل السؤال ده تسلم ايده والله العظيم بجد، عاش عاش عاش. هيدروجينيشن يا فندم هيعمل ميثايل سايكلوهكسان، ميثايل سايكلوهكسان. هيدروجينيشن هتشيل البوند اللي موجوده داخل حلقه البنزين. الاي مركب ام ساتوريتد سايكليك هيدروكربون صح. مركب دبليو اوكسيدايز تو ان اورجانيك اروماتيك اسيد صح. الدبليو ده انا لو عملت له اوكسيديشن بالفاناديوم بنتوكسيد هطلع بنزويك اسيد مظبوط. جمله زي السكر. 3 organic acids A, B and C produced by the reaction of 3 moles of caustic soda with 1 mole of 1,1,1 trichloroethane. والله العظيم ورق الريمونتادا بتاع الاورجانيك عمل الحكايه دي يمكن فوق 6 مرات. 1,1,1 ترايكلوروإيثان هحط له 3 مول من ال NaOH. طيب ترايكلوروإيثان هحط له 3 مول من ال NaOH. حاضر. CH3 CCl Cl Cl NaOH 3 مول. طلع CH3 COH OH OH. امسك القلم بتاع الظل وشيل ووتر 2 OH اهي. المركب ده بيؤدي الى فقدان الميه بنفسه من نفسه، يبقى CH3 C بقى فيه دبل بوند O وهنا مجموعه OH كونت الاسيتيك اسيد، بقى معايا اسيتيك اسيد. انزل لتر A اسيتيك اسيد. اسيتيك اسيد تعبنا شويه بس جبنا. fermentation of lactose in milk by certain type of bacteria ده lactic acid هيبقى CH3 C وعليها OH من هنا و COOH من هنا. react with methanol to form a substance rheumatic pain يبقى ده الميثايل سالسيليت
مركب الميثايل سالسيليت مجموعة ال OH الواحدة، وبعدين COOCH3. above acid C2H4O2 صح، C3H6O3 صح، C7H6O3. ده انت مش عايز الاستر، ده هو عايز الاسيد نفسه. الاسيد هيبقى السلسلك، يعني السلسلك اللي بيكون ده COOH، انا كتبت الاستر، هو عايز السلسلك اسيد C7H6O3 صح. جملة لتر A تعبر تعبير كامل عن ABC بالترتيب. X and Y are carboxylic acid which following formula C7H6O3 يبقى ده السلسلك، والتاني C3H6O3 ده لاكتيك ساليك اسيد، وبعدين لاكتيك اسيد. لسه كاتبين الفورمه من ثانيه. Which of the following is the reaction of 1 mole of X and Y with substance listed in the table? Number of required Na moles for acid Y. acid Y عنده OH 2. مجموعة الكربوكسيليك ده اهي هتاخد 1، ومجموعة ال OH بتاع الكحول هتاخد 1 لأن أنت قلت صوديوم. عدد ال Na for acid X اللي هو السلسليك أسيد 2 برضه. مجموعة الكربوكسيليك هتاخد 1، ومجموعة ال OH بتاع الفينول هتاخد 1. ال NaOH الواي، واي ده اللي هو مين؟ اللاكتيك، 1 بس اتفاعل مع مجموعة الكربوكسيليك بس. وال NaOH للأسيد X هتبقى 2، 1 يهاجم مجموعة الكربوكسيليك، 1 يهاجم ال OH. 2 2 1 2 اهي يا فندم. 2 2 1 2. مش نازل تايه هنا، انا نازل فوق الحمد لله، واخد قرار ومخلص نفسي. 45 after a period of time in air. ماشي. عفوا شوف لنا حته كده تكون معروفه. طيب 400 700 بتنزل في محطه ال FeO بعمليه ريدكشن. دايلوت HCl هتطلع هنا FeSO4. ما هو 400 700 دي نازله، وال400 700 بتنزل في محطه ال FeO على طول ايا كانت انت بادئ منين. ففي هنا حاجه في الاسهم دي مش مظبوطه، لان دي لو حصل له اوكسيديشن هيطلع ال Fe2O3. طيب خلاص ماشي، هي كده ظبطت. احط الدال دايلوت HCl هيطلع FeSO4. ازاي بقى ال FeSO4 هيتفاعل مع كونسنتريتد سلفوريك؟ طب خليها FeCl2 زي ما انت كاتب HCl، يبقى هتطلع FeCl2. كونسنتريتد سلفوريك هيعمل فيه ايه؟ هيعمل FeSO4، يعني هتبقى هنا في FeSO4 قصدك. after a period of time in air process 1 هتطلع Fe2 براكت SO4 باي 3. هو انا عمل كانه بيكشف عن الكلورايد عشان يطلع HCl جاز يعني، ويكون ملح ال FeSO4. سابه معرض في الهواء فطلع Fe2SO4 باي 3. دي هتطلع برسبتيت اسمه FeOH باي 3. العمليه دي اسمها ثيرمال ديكومبوزيشن، والعمليه دي اسمها اوكسيديشن باي اير. طيب كيميكال فورمولا الدنيا عملناها. What is the number of the process that represent thermal decomposition؟ قلتها لك. doesn't change magnetic moment. مظبوط، لان حضرتك هنا عندك الايرن بوزيتيف 3 وهتنزل تحت عند ايرن بوزيتيف 3، المagnetic moment مش هتتغير. What is the name of process رقم 3؟ تحويل ال FeSO4 الى Fe2O3. ده برضو thermal decomposition، بس تفرق في ايه بقى؟ ان الايرن هنا بوزيتيف 2، فلو سخنته حضرتك هيطلع ايرن بوزيتيف 3، المagnetic moment هتزيد. هيدروليسيس H2SO4 140 180، يبقى ده لازم يكون كحول R بوند OH. طيب chemical formula of X and Y. الاكس إين هيبقى الكين، الاكس إيثر آسف عشان ال 140 يبقى الاكس إيثر عشان خاطر 140، والواي هيبقى إين عشان ال 180. كيميكال فورمولا، ما هو انت مش مديني ماده امشي وراها. هيدروليسيس يبقى لازم لتر A يكون استر، والاستر ده بيطلع اسيد والكول، يبقى ده كده الاسيد حضرتك عملت له ريدكشن رجعته الكول، ويبقى ده الكول محدش راح ناحيته. ماشي. نيم ذا بروسيس نمبر 1 ريدكشن. ايوباك نيم اوف كومباوند ذات ييلد صوديوم اورجانيك سولت ان 1 بروسيس. اللي بيطلع صوديوم اورجانيك سولت في 1 بروسيس يبقى لتر بي. هكتب له ايوباك ازاي وانا ما عنديش فورمولا؟
التشارت ده ناقص فورمولا على فكرة. يبقى كده المركب ده اسمه بي اللي هو كربوكسيليك اسيد يعني. رايت ييلد صوديوم اورجانيك سولت، صح كده. structural formula of alcoholic isomer of compound X does not oxidize with normal oxidizing agent. compound X هات له ايزومر ما بيحصلوش اوكسيديشن. طب ما هو يبقى كحول، بس انهي كحول؟ ما انا ما معيش عدد كربون. فين عدد الكربون اللي موجود في اي مركب من دول عشان انا استرت منه؟ طب حضرتك عايز ايزومر لا ما بيحصلوش اوكسيديشن، يبقى اكتب من دماغي يعني. خلاص يا فندم، يبقى ترشري الكول اللي هو 2 دايميثايل، هيبقى 2 ميثايل 2 بروبانول. 2 ميثايل 2 بروبانول ده ابسط الكول ما بيحصلوش اوكسيديشن عشان ترشري. 2 ميثايل 2 بروبانول، 2 ميثايل اهو، وبعدين 2 بروبانول او ترشري بيوتايل الكول. ده كده حضرتك تبقى ظبطت الفورمولا اللي هنا وحليت الامتحان بالكامل. واحنا مستمرين، وصلنا لغايه السادس في الاسترشادي، ومش هنسيبه غير لما نخلص ال10 كاملين باذن الله، وبعدين نبدا حل من المعاصر على طول، لان الاولويه للاسترشادي السنوات السابقه، ثم حل بعد كده ما شئت. اسئله المذكرات اصعب شويتين من الكتب الخارجيه. تارجت المذكره تارجت مهم بيعلي مستوى التفكير. الاسترشادي هو المعيار الاول، وامتحانات السنين اللي فاتت. كل سنه وانتم جميعا بالف صحه وسلامه، وعدى العيد على خير، وعقبال العيد اللي بعده يوم ما تخلص وتفرح بنتيجتك وتفرح اهلك وتشد حيلك يا بطل. انت تسعى والله يعلم وهذا يكفي. انت تسعى والله يعلم وهذا يكفي. ربك يعطينا العافيه والباقي مقدور عليه.